هذه هي الثقافة نتاع نظام العسكر، ما عندهاش ما يملك بخصوص هذه الاراضي اللي هي فعلا مغربيه. ومازال ما يحشمش، 50 سنة هو يواجه في الجار ويقول له انت محتل ونظام توسعي. كيفاش نظام توسعي يا اخي؟ كيفاش هو خسر بلاده، دعمنا في الثوره، خسر بلاده، وقف ضد فرنسا، قال لها ما ديريش les essais nucléaires، وتقول عليه نظام توسعي ومحتل؟ ما عندكمش الوجه اللي تحشموا به، ما عندكمش، ما يتفاهموش معاكم المغاربه. وانا نقدر المشاعر نتاع المغاربه، وعندهم الف حق، عندهم الف حق، لانكم نظام ما يختشيش كما قالوا المصريين. ما تحشموش، ما تحشموش. الارض هذه، باش نوضح البني وطني وباش ما يغلطوكمش، الفلان كانت تدي الدعم من عند محمد الخامس الله يرحمه ومن عند.